السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم حسام عبد الحكيم، وان شاء الله النهارده هنحل مع بعض مسألة رقم 193 من ديلي تشالنج ليت كود. عارف ان انت ممكن تكون لسه بادئ او لسه اول مره بتشوفنا، فهنحاول ان شاء الله مع بدايه السنه ان احنا نمسك مساله نحاول نحلها فروم سكراتش. فانت لو حاسس ان انت قلقان من التوبيك او ان هو صعب ما تقلقش، هنمسك التوبيك ونبسطه جدا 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 لحد ما تكون انت فاهمه مستوعبه، تقدر تعمل اوبتمايزيشن للمساله بتاعتك وما تخافش من اي انترفيو او حتى اي كومبيتيشن. جاهز يا بطل؟ يلا بينا يلا بينا. مساله النهارده اسمها count vowel strings in ranges. المساله باختصار بيقول لك ان هو هيديك زيرو اندكسد array of strings ويسماها words، وقال لك والله انا هديك مجموعه من الكويريز، وقال لك طبعا ان هي 2 دي. ماشي يا عم، عايز ايه بقى؟ قال لك والله ان الكويري بتاعتك فيها ال وار. ماشي، وبعدين قال لك والله ان ال والار دول انا عايزك تعدل لي عدد السترينجز اللي في الرينج من اول ال لحد ار، وبص both of them inclusive، يعني الاثنين موجودين معاك، ال والار داخلين معاك في الرينج بتاعك. قال لك والله شوف لي كام كلمه بتبدا وتنتهي بفاولز. ايه الفاولز؟ اللي هي الحروف دي. طيب الراجل ده عايز ايه؟ قال لك والله جاوب لي بس على الكويري دي. سؤال بسيط لذيذ. تقول لي طيب تعالى كده نبص على سامبل مع بعض. قال لك والله ان الوردز اللي معاك مثلا بالكلمات دي، فلو جينا حسبنا مثلا هل دي تعتبر هتكاونت ولا لا؟ والله بصيت على اول حرف لقيته فاول واخر حرف فعلا فاول. حرف الايه ده فاول في كلا الحالتين، فانا هقول له ان ده ماشي معايا. طيب ده لا والله ده مش معايا، فهعتبره ان هو مش موجود اصلا. طيب ده والله اي واي لا فعلا معايا. طيب ايه وايه معايا، والاخير اوله زي اخره فهعتبره معايا. دلوقتي انت اوفر اول معاك كام؟ والله انا اوفر اول معايا 4. حلو الكلام. تعالى بقى نبص على الكويريز عشان نقدر نجاوب على الراجل ده. خد بالك ان الريتيرن بتاعك بيكون عباره عن ايه؟ عن اري عادي جدا فيها الاجابات بتاعتك واحده واحده. تعالى نشوف كده اول كويري. والله الكويري من 0 ل 2. خد بالك ان الراجل ده شغال بيز 0، فانا هقول له يا عم ادي اندكس 0 وادي 1 وادي 2 وادي 3 وادي ايه 4. فهو عاوز من 0 ل 2. من 0 ل 2 عندك كام واحده؟ والله ده انا عندي 2، ادي دي ودي، فالاجابه فعلا 2. طيب اللي بعده قال لك من 1 ل 4. فين يا عم 1؟ ادي 1 وادي 4. عد كده تلاقي معاك 3. الزيرو ده مش معاك، فتقول لي ماشي. طيب اللي بعده قال لك من 1 ل 1، يعني ايه؟ انت اخرك ده بس، فهتلاقي ان ده اصلا ما فيهوش، فالاجابه فعليا 0. تقول لي والله كلام لذيذ. لو جيت برده بصيت على السامبل الثاني هتلاقي ان هو نفس التكنيك بالظبط. هنا ده هيتحسب 1، ده هيتحسب 1 وده هيتحسب 1. لو جيت بصيت على الاجابات بتاعتك هتلاقي ان مره خدهم كلهم، مره خد 0 1 بس، مره خد اخر واحد اللي هو ايه 2 ل 2. تقول لي والله كلام سليم. الكونسترينز بقى بتاعتنا قد ايه؟ والله يا حبيب قلبي الكونسترينز ده سؤال لذيذ جدا ان انت بتساله. الكونسترينز احنا نقصد بيها ايه؟ اللي احنا نقصده بكلمه كونسترينز اسوأ حاله ممكن يدخل فيها الكلمات الوردز، واسوأ حاله ممكن يدخل فيها الكويريز. تقول يعني ايه؟ قال لك بص، دايما اللي عامل لنا بوتل نيك او عامل لنا مشكله في البروبلم سولفنج الانبوت الكبير. اي ابلكيشن بنعمله او اي حاجه بنحاول نبنيها احنا بنحط في اعتباراتنا الورست كيس سيناريو، اللي هو لو احنا عملنا سكيل كبير. حتى تلاقي الجماعه المهندسين لما يجي يبنوا عماره يقول لك لو حصل زلزال فهو لازم يبقى مؤسس صح. فهي نفس الكونسبت هنا عندنا اهي في البروجرامنج. احنا بنحاول نبني الابلكيشن ونفرض في اعتبارنا هو ايه اكبر عدد من اليوزرز ممكن يدخل انبوت في الكود بتاعنا، وبناء عليه بنشوف هل الكمبيوتر بتاعنا او البروجرام هيشتغل ولا هيقع. تقول لي والله حلو. تعال نبص على الوردز هنا. قال لك والله ان هي لحد 10 اس 5. ماشي يا عم شكرا. طيب وهنا والله قال لك الكلمه مش هتفرق معانا اللينس بتاعها، ولنفرض ان احنا هنقول ان هي برده ايه كسترنج 10 اس 5. طب والكويريز برده 10 اس 5. تقول لي انت كده قفلتها لي. اقول لك ما قفلتهاش ولا حاجه، ولكن انا حبيت ان انا ايه اعرفك ان احنا دايما لما بنحل مساله احنا كده كده بنحلها على الورست كيس. بس طبعا بما ان احنا لسه اول مره بنحاول نبدا نتعلم، فخلينا نحاول نبسط المساله واحده واحده. طبعا احنا متعلمين مع بعض من قبل كده ان انا هفكر في البروت فورس اللي هو النايف سوليوشن، اللي هو ابسط حل ممكن اعمله. طبعا تيجي تقول لي والله ابسط حل كل ما الراجل ده يديني كويري من 0 لحد 2 اروح انا اشوف الاندكسات. ادي اندكس 0 وادي 1 وادي 2 وادي 3 وادي ايه وادي 4. انا كل اللي هعمله ان انا هلوب من 0 ل 2. يا عم تعالى اللوب من 0 لحد 2. حلو الكلام. ونمسكهم سترنج واعمل مثلا فاريبل اسميه سي ان تي او كاونتر. حلو. تقول لي ماشي، واقول له بعد اذنك شوف لي كده اول حرف واخر حرف. يا عم انتوا زي بعض. لو قال لك كاونتر ده بلس بلس يبقى هنا مثلا في 1. هل دول زي بعض وفاولز، او انت كل اللي يهمك ان هم بس يكونوا فاولز، سيبك ان هم زي بعض ولا لا، دي يمكن بس بتماتش مع الكيس دي بس.
فانا يهمني هل يا عم البي دي والبي دي فاولز، هيقول لك لا خلاص ما تعدش ده. طب هل الاي دي والاي دي فاولز، هيقول لك اه خلاص خلي الكاونتر بتاعك ب2 وهكذا. تقول لي والله كلام يبان لذيذ. طيب الكونسترينز بقى اللي احنا دخلناها دي او خدناها في الاعتبار، لو انا طبقت الحل ده تفتكر ممكن تكون ازاي؟ تقول لي مش عارف احسبها. اقول لك بسيطه. بص يا سيدي، انت كل مره هتلف على الكويري دي، ولنفرض ان التايم بتاع الكويري هو كيو، واحنا قلنا ان الكويري اسوأ عدم الكويري هيدخل لك هو 10 اس 5، يعني رينج كبير جدا. تقول لي طيب الكلمات نفسها تفرق معاك طولها؟ والله ما تفرقش. ليه؟ انا مش همشي عليهم كلمه كلمه، ده انا هقول له هات لي الاول وهات لي الاخير، فانت مش محتاج ايه طول الكلمات، ما يفرقش معاك، انساه. انا يهمني مين؟ يهمني الوردز ذات نفسها. هو عندي كام كلمه؟ ليه؟ لان انا بناء على عندي كام كلمه، الراجل ده ممكن يديني هنا مثلا اندكس 0 وهنا اندكس ان، فكل كويري يديني 0 ان، كل كويري يديني 0 ان. فلو جيت حسبتها هتلاقي نفسك كل كويري انت محتاج تلف على الليسته دي كلها. فانت كده الاوردر بتاعك اوردر ان مضروب في اوردر كيو، خلاص، او كيو في ان مش تفرق معانا. طب ان وكيو بكام؟ والله ان ب 10 اس 5 وكيو ب 10 اس 5 لبست احلى تايم ليميت. تقول لي طب ايه الحل؟ اقول لك بص، احنا دايما بنقيمها ان هي تايم ليميت لو زادت عن 10 اس 10 اس 8 بالكتير احنا بنقول عليها برضو تايم ليميت، خلاص. فانت لو جيت ضربت كل الفاريبلز بتاعتك في بعض طلعت ان هي 10 اس 8 او اكتر، ما تحلش بالحل ده اصلا. ولكن انا يهمني ان انت كنت على الاقل وقفت عند الفكره ذات نفسها اللي هو الحل النايف فعلا. لو الكونسترينز كانت اصغر شويه كنا حليناها بالحل ده. تقول لي طيب ازاي ممكن نختصر؟ اقول لك هو مين اللي ممكن نرميه؟ يعني تفكر كده كده معايا بصوت عالي. هو انا ممكن اخلص من الان ولا اخلص من الكيو؟ والله فعليا اللي انت بتقوله، هو انا لو خلصت من الكيو طب امال انا هجاوب على ايه؟ ما الكيو دي هي اللي فيها الاسئله، فانا مش هينفع اخلص من الكيو. طب يبقى انا ممكن اخلص من الان، صح؟ اه فعلا ممكن تخلص من الان. طيب نخلص من الان ازاي يا كوتش؟ هتلاقي ان الحل بسيط، احنا لسه عاملينه من شويه. تقول لي والله، اقول لك اه. فاكر لما جينا بدانا مساله مع بعض وجيت انا قلت لك والله بص احنا معانا الحل ده نعتبره معانا في الكاونت ولا لا؟ رحت قلت لي ايوه عشان اوله واخره فاولز فحطينا واحد. طيب هل ده نعتبره؟ قلت لي لا فنعتبره زيرو. ده قلت لي ايوه، ده قلت لي ايوه، وده قلت لي ايوه. شايف اللي احنا عملناه هنا ده بالظبط هو اللي احنا هنستخدمه في حل المساله دي. تقول لي ايه؟ انا عملت اري وعملت فيها ايه؟ والله حطيت فيها مجموعه وحايد. قصاد مين؟ قصاد الكلمات اللي ينفع اعدها ضمنا ايه عن الشرط اللي الراجل ده عايزه، اللي هو ايه؟ والله ان هما البدايه والنهايه يعتبر فاولز. قلت له ماشي، وبعدين ما انت كده كده هتضطر ان انت تعدي على الاري دي لو سميتها مثلا في، فانت عاوز تعد فيه كام واحد هنا؟ يعني انت كل اللي وفرته الوقت بتاع الفانكشن اللي هتتشيك اذا كان ده فاول ولا لا. اقول لك لا. ليه؟ اقول لك بص، شايف نفس الاري دي لو انا جيت حولتها لاري تانية اسمها بي مثلا، وتعالى ناخد نفس الاري بنفس الداتا بتاعتها، ولكن احنا هنبنيها بطريقه مختلفه. بص دي هي نفس دي، ولكن انا هعمل بيها حاجه معينه. ايه هي؟ انا هعمل ترانسفورم لشكل الاري القديمه دي لشكل جديد جدا، هيوفر معانا بدل ما انت كل سؤال عاوز تلف على كل الكلمات دي، انا هخليك تطلعها O1 كده. تقول لي ازاي؟ اقول لك بص، تعال نقول هنا واحد في حاجه قبله؟ لا خلاص نزله واحد زي ما هو. طيب هنا المفروض فيه زيرو، طيب في حاجه قبله؟ اه في واحد، اجمع زيرو زائد واحد، والله يبقى هنا واحد، ماشي. طيب هنا والله المفروض فيه واحد، طب في حاجه قبله؟ اه واحد، اجمع الواحد اللي قبله مع الواحد اللي معاك ده فاقول له 2. طيب هنا المفروض والله فيه واحد، طيب هل في حاجه قبله؟ اه ده في 2 قبله، طيب 2 و1 والله 3. طيب اخر واحد في حاجه قبله؟ اه والله ده في واحد قبله، فواحد و3 اللي جاب 4. تقول لي ماشي، يعني انا مش فاهم ايه دي وانت جبتها منين؟ انت كل شويه عمال تسال في حاجه قبله فانت بتاخد القيمه اللي قبلها وتحط القيمه دي. اقول لك ده تكنيك بسيط جدا اسمه بريفكس سم. تقول لي يعني ايه؟ اقول لك تكنيك بسيط كل هدفه ان هو يساعدك ان انت تجمع الارقام اللي انت عاوز تحسبها في رينج معين وتطلعها O1 بدل ما تروح تحسبها. تقول لي ازاي يعني؟ اقول لك بص يا سيدي، الموضوع عندنا بسيط جدا. مش دي الاندسيس بتاعتك 0 1 2 3 4، وهي دي نفس الاندسيس بتاعتك اللي هي 0 1 2 3 4. تقول لي ماشي وبعدين؟ والله انا كل اللي عايزه منك حاجه بسيطه جدا. ايه هي؟ انت معاك 0 لحد 2 صح؟ ده السؤال الاولاني. فانا هبص هنا من 0 ل 2 المفروض الاجابه كام؟ والله الاجابه كانت فعلا 2. تقول لي يعني انت عايز تطبع المكان الثاني ده اللي هو عند 2؟ اقول لك لا، احنا التكنيك بتاع البرفكت سم بيقول لك ان انت عندك ليفت وعندك رايت. فين الليفت والرايت دول؟ هم دول، كل واحده من دول اسمهم ليفت ورايت. لو انت عاوز اجابه اي واحده، اي كويري من الكويريز دي، اطبع الانسر بتاعه الرايت
واطرحها من الانسر بتاعت الليفت ماينس 1. يعني ايه الكلام ده؟ بص دايما كده بنقول له ايه؟ الانسر بتاعت الار ماينس الانسر بتاعت ال ماينس 1. ايه الانسر دي؟ الانسر دي اللي هي الاجابه نفسها بتاعت الكويري نفسها. تقول لي انا مش فاهم اي حاجه من اللي انت بتقوله. اقول لك بص يا سيدي، احنا دلوقتي معانا كام؟ والله معانا الاندكس 2. الاندكس 2 فيه كام؟ فيه 2. طيب ال ماينس 1، انا ال بزيرو ماينس 1 مفيش حاجه، فخلاص ما اطرحش حاجه. يعني ايه؟ والله الاجابه بتاعتك 2 دايركت كده. تعال نبص على اللي بعده. معاك 1 و4. طيب فين الواحد؟ تعال نحرك الار دي بدل ما هي هنا، وتعال نحرك ال دي، نقول له بعد اذنك ال بتاعتك هنا والار بتاعتك هنا. تعال نجيب الايه؟ الانسر بتاعت الار بكام؟ ب4. والانسر بتاعت ال لا، ال ماينس 1 اللي هي كام؟ 1. طيب 4 ماينس الواحد، والله الاجابه فعلا 3. ايه ده بجد؟ تعال نبص على اللي بعدها. والله 1 1. طيب تعال نبص كده على بتاعت الواحد دي. لو انا جيت خدت الواحد انا كار، والله اجابتي بكام؟ بواحد. طيب انا كال، والله المفروض ال تقول لي روح للي قبلها اللي هو ال ماينس 1. هوبا، ال ماينس 1 تبقى 1 ماينس 1 الاجابه 0. ايوه يا عم انت قلقان ليه؟ ما هي الاجابه فعلا 0. تقول ايه ده بجد؟ اقول لك تقول لي يعني انت الاري دي اللي اسمها بريفكس اللي سميناها بي هي اللي هتساعدك تجيب الاجابه. بدل ما كان التايم بتاعنا كيو مضروبه في ان، هيبقى هو تايم الكيو بس، والان دي كلها خلصناها في الحته بتاعت الايه؟ البريفكت سم. فالبريفكت سم لو انت كنت تعرف اري فهتلاقي ان هي تكنيك بسيط جدا، ولكن احنا كنا بنستخدم الاري بطريقه مختلفه. ولو ما كنتش تعرف فاديك عرفت مع بعض ازاي ممكن نكتب بريفكت سم. دلوقتي عايزك توقف الفيديو وتحاول تكتب الكود ده باكتر طريقه اوبتمايزه عندك، ولو ما عرفتش تعالى مع بعض يا بطل نشوف ازاي ممكن نوبتمايز الكود ده. جاهز؟ يلا بينا. يلا بينا. طيب هنعمل ايه بقى يا كوتش؟ بص يا سيدي، احنا عاوزين نكتب كود محترم منظم وكلين بعد اذنك. جاهز؟ يلا بينا. يلا بينا. طيب اول حاجه انا هعملها، دايما بفكر في الفانكشنز. لو عندي فانكشن، غالبا انا عندي فانكشن. ايه هي؟ والله ده انا عايز فانكشن بتعرف لي اذا كان ده فاول ولا لا. طيب هل انا محتاج داتا تايب معينه ترترنها؟ بس بوليان. كل اللي علينا انا هقول له بعد اذنك بوليان، ويسميها از فاول عادي جدا، وهقول له ان انت هتاخد تشار وهترترن ايه؟ والله انا عايزك ترترن، بص الحركه اللي جايه دي، انا عايزك ترترن لو السي اتش بتاعك ده كان ايكوال حرف الاي، او السي اتش بتاعك ده كان ايكوال حرف الاي، او السي اتش بتاعك ده كان ايكوال حرف الاي، او السي اتش بتاعك ده كان ايكوال حرف اليو، او السي اتش بتاعك ده كان ايكوال حرف ناقص لنا مين؟ خدنا الاي والاي والاي، ناقص لنا حرف الاو. تقول لي ماشي كده احنا ايه؟ عملنا الفانكشن. تقول لي ايه الفانكشن الغريبه دي؟ اقول لك ولا غريبه ولا حاجه، انا كل اللي عليا ان انا بدل ما اعملهم في اف كونديشن كل واحده، لا يا عم هم خبطه واحده، لو السي اتش ماتشت مع اي واحده من دول هيرترن ترو، مش هيكمل بقيه الايه؟ بقيه الكيسز. تقول لي والله حلو. طيب عاوزين ايه بعد كده؟ والله ده احنا عاوزين نعرف الوردز دول كام عددهم. ليه؟ ما عشان انا عاوز اعمل الاري اللي اسمها بريفكس، فاكر؟ تقول لي طيب تعالى نعمل ان فاريبل كده اسمه ايه؟ اسمه ووردز دوت سايز. حلو الكلام. وبعدين تعالى نعرف الفيكتور بتاعنا اللي هنسميه مثلا بي، واقول له انت اللينس بتاعك ان. ليه ان؟ ما هم عدد الكلمات كلها، كل واحد انا عايز له مكان، يا اما 0 يا اما 1. حلو. ويتاكد ان البي بتاعتك دي كلها فاضيه اللي هي اختصارها لبريفكس. حلو. تقول لي ماشي تعالى نسميها بري. هنعمل ايه بقى؟ والله تعالى نمشي على الوردز كلهم واحده واحده كده، واقول له لو سمحت امشي على، ممكن حتى ماشي تعالى نعملها لف لحد الان والاي بلس بلس. طيب احنا مطلوب مننا نعمل ايه؟ والله ده انا المطلوب مني ان انا اعرف هل الوردز دي بالنسبه لي هتاخد منها واحد ولا لا. يعني هل الوردز اوف الاي اللي معايا دي هاخد منها واحد ولا لا؟ طب انا بعرف ده ازاي؟ والله انا بعرف ده لو اول حرف واخر حرف فاولز. طيب فانت عاوز تراب اول حرف عندك اللي هو 0، عايز ارابه بالفانكشن دي. يعني انا عايز اقول له لو سمحت شوف لي ايه الوردز اوف الاي اوف 0 اند مع الوردز اوف الاي دوت باك. ليه دوت باك؟ ما هو ده اخر حرف، بدل ما تقول له هات لي اللينس بتاع الحرف هنا، اللينس بتاع الوردز اوف الاي واطرح منها واحد، لا قول له دوت باك دايركت ايه؟ هتجيب لك اخر كلمه، اخر حرف في الكلمه. تقول لي والله ماشي، وما تنساش برضو ترابها بايه؟ بنفس الفانكشن. تقول لي طيب وبعدين؟ والله كل اللي عليك ان انت عايز تقول له خلي البريف في الاي بتساوي الكلام ده بس كده. والله بس كده. يعني انا بقول له البريف في الاي اللي هي مكان 0 ده بيبقى اندنج التو بروسيس دول. لو ده مثلا جاب 0 خلاص هيتعمل له اندنج مع ده هيطلع 0، لو ده اللي جاب 0 هيتعمل له اندنج مع ده هيطلع 0، لو الاثنين رميتهم مش بزيرو يعني ده واحد وده واحد، ساعتها الاجابه هنا هتجي لك واحد. تقول لي طيب دلوقتي انت كده عبيت الاري بمجموعه اصفار وحايد،
الخطوه اللي بعد كده المفروض ان انت تعمل عمليه البريفكت سم اللي هي ايه؟ والله انا قيمتي بتساوي قيمه اللي قبلي. ممكن تعملها في لوب منفصله او تعالى ممكن نعملها هنا دايركتلي مع بعض. اللي هي ازاي؟ والله اول حاجه انا عايز اقول له خلي البري اوف الاي بلس ايكوال البري اوف الاي ماينس 1. ايه الكلام ده؟ والله انت كده كده كنت بتاخد القيمه بتاعتك زي ما انت فاكر البي كنا بنعبيها ازاي. فانا عايز اقول له ايه؟ والله قيمتي زي قيمه اللي قبلي على طول، اجمعهم مع بعض. تقول لي والله ده كلام سليم. طيب خد بالك ان الكلام ده هيجيب لك منك ران تايم. ليه؟ عشان انت بتقول له اي ماينس 1. طب ودي نهندلها ازاي؟ قول له لو سمحت ما تعملش الحركه دي في اول مكان. يعني ايه؟ يعني انا عايز اعملها لو الاي قيمتها بواحد 2 3 وما الى ذلك. طب لو هي اي بزيرو خلاص مفيش حاجه قبلها. فاكر لما كنا بنبدا مفيش حاجه قبلي، فانا خلاص مش هعملها. فانا هقول له اف ان الاي اعمل ايه؟ اعمل البروسيس. تقول لي طيب لو انا مش عاجباني اصلا الاف كونديشن بتاعتك دي، اقول لك بص، واحده من الحاجات اللي انا دايما بنصح بيها الناس ان احنا نعمل البريفكت سم ده بيز 1 مش بيز 0. اشمعنى؟ علشان نتلاشى حركه زي كده ونتلاشى الجزئيه بتاعت ار ماينس ال. لما كنا بنطرح ار ماينس ال ماينس 1، فاكر الحركه دي؟ فانت برضو هتلاقي نفسك عاوز تهندل الحته بتاعت ال ماينس 1 لو هي مش باندكس 0 ما تطرحش حاجه. وتعالى نشوف دي مع بعض ازاي. تقول لي طيب احنا كده خلصنا الجزء الاولاني. اقول لك اه. طيب ايه الجزء الثاني؟ ان انت هتلف على الكويري بتاعتك دي وتطلع الاجابات. هم عندك كام كويري؟ والله هم المفروض كويري دوت سايز، وتعالى نعرف فيكتور هنرجع فيه الاجابات. تقول لي ليه فيكتور؟ اقول لك ما الراجل ده بيرجع فيكتور اهو، وهو عايز فعلا منك فيكتور. فانا كل اللي علينا انا هقول له معاك فيكتور من نوع انتجر، سميه ايه؟ سميه انسر مثلا، واللينس بتاعه كيو، وتعالى نلوب على الاجابات بتاعتنا كلها. تقول لي طيب وبعد ما نلف على الكيو بتاعتنا، والله كل اللي عليك ان انت عايز تجيب ال والار. اجيب ال والار من مين؟ من الكويريز دي. فانا هقول له ال والله هي عباره عن الكويريز اوف الاي، وهات لي اول مكان اللي هو 0. طيب والناحيه الثانيه نفس الموضوع، هات لي الكويريز اوف الاي ولكن هات لي 1. تقول لي ليه 1 وليه 0؟ اقول لك بص، ما الراجل ده مديك الاري عباره عن 0 1، فانا باخد الزيرو احطه في ال، وباخد المكان الثاني اللي هو 2 مثلا هتحط في الار. طيب دلوقتي جبت ال والار، هنعمل ايه؟ والله كل اللي عليا في الحاله دي انا محتاج اجيب الانسر بتاعتي. زمان كنا هنحسب الانسر بتاعتنا ازاي؟ والله كنت هحسب الانسر بتاعتي عباره عن ان انا كل شويه عند كل كويري هروح الف لفه كامله على الان دي علشان اشوف مين اللي اتعدى ومين اللي ما اتعدش. ولكن بالبريفكت سم احنا اختصرنا كل الليله دي. تقول لي والله كلام سليم. طيب فاضل لي ايه؟ والله كل اللي فاضل لي دلوقتي انت جبت ال وجبت الار. تعالى يا عم دلوقتي نحسب الاجابه خبطه واحده. ازاي؟ فاكر الاجابه كنت بقول لك ان هي عباره عن الار ماينس ال ماينس 1 صح؟ نفس التكنيك بالظبط، ما اختلفناش كتير. والله كل اللي علينا انا عايز اقول له بعد اذن معاليك الانسر اوف الاي. خلاص انت معاك الفيكتور اللي اسمه انسر ده اوف الاي. الاجابه بتاعتك هي عباره عن ان انت تجيب البري اوف الار ماينس البري اوف ال ماينس 1. تقول لي طب استنى، مش دي هيحصل نفس المشكله؟ اقول لك فعلا ده هيعمل نفس المشكله. طيب والحل في الموضوع ده ايه يا كوتش؟ والله الحل في الموضوع ده حبيب قلبي ان انت تهندلها بنفس الابروتش اللي هنا. انا عايز اقول له بص بعد اذن معاليك كده، لو لقيت ان الاي دي برقم 1 او 2 او 3 ايا يكن اللي هو مش بزيرو، ساعتها ممكن وانت مطمن تطرح ايه؟ تطرح الايه؟ الاجابه دي. طيب لو طلع ان فعلا هو بزيرو خلاص اطرح زيرو بقى، ما تصدعناش. بس كده؟ اقول لك بس كده. وتعالى ريتيرن الانسر بتاعتنا. طيب خلينا كده نراجع الكود تاني مع بعض. اول حاجه عملناها ايه؟ والله كنت عملت الفانكشن اللي اسمها فاول، وكنت بتاكد ان اذا كانت السي اتش بتساوي ايه او اي او اي او يو، ناسيين ايكوال هنا، وسي اتش ايه؟ ايكوال او. طيب عملنا تشيكنج على الخمسه فاولز اللي هم نفس الخمسه فاولز اللي الراجل ده اداهم لي. وبعدين والله اللي بعد كده كنت كل اللي عملته ان انا معايا ان البري اوف الان، وقعدت الف عليهم واحده واحده. ولكن بدل ما كنت هتعمل اي حركه ان انت تفضل تتشيك اذا كانت الحرف الاولاني كذا، انا اختصرت ده كله في الفانكشن، والفانكشن كانت بتتشيك الحرف الاولاني والحرف الاخير بتوع كل كلمه. وبعدين عملت بريفكت سم في نفس اللوب، مش محتاج ان انا اعمل لها لوب لوحدها. وبعدين والله كل اللي عليا ان انا عملت الانسر، حطيت فيها الكويري، وقلت له الانسر بتاعتك ازاي هنحسبها. لف على كل كويري، طلع ال والار، والانسر اوف الاي هي عباره عن البري اوف الار. وكنت عايزك تتاكد بعد اذنك مش الاي بقى، ال لو ال بتاعتك بقيمه غير الزيرو فساعتها هات الايه؟ البري بتاعت ال ماينس 1. غير كده والله اطرح زيرو عشان ايه؟ ما تصدعناش بقى. تقول لي ماشي كده خلصنا الكود بتاعنا. كده خلصنا الكود بتاعنا، خلينا كده ران الكود. لا الراجل ده فعلا جاب اكسبت وبيت 100% من الحلول وبيت 75% من الميموري. تقول لي طيب يعني احنا ما ينفعش نوبتمايز؟ اقول لك انت جايب 100%، انت هتوبتمايز ايه؟ ولكن خليني اقول لك تركه بما انك كملت معانا الفيديو لحد الاخر. ايه التركه بتاعت النهارده؟ الا وهو واحده من الحاجات لما تلاقي نفسك عندك فانكشن صغيره قوي كده،
فانت ممكن انت تحس ان الكود اصلا مش محتاجها. في ناس ممكن تعملها حاجه زي لامدا فانكشن. لامدا فانكشن ممكن نعرفها الفانكشن بتاعتنا هنا، ولكن لو انت عملتها فانكشن في الحاله دي وانت عاوز تقول للكومبايلر بعد اذنك، طالما انت عندك الفانكشن وانت بتناديها كتير وهي ما بتعملش حاجه، كل اللي فيها سطر او سطرين، ممكن تعمل حاجه اسمها اللاين. ايه اللاين دي؟ تعالى قبل الريتيرن تايب بتاعك واكتب كلمه ايه، واكتب كلمه ان لاين عادي جدا. تقول لي ايه اللاين دي هتعمل ايه؟ اقول لك اللاين دي بتقول للكومبايلر بعد اذنك لما تلاقي نفسك بتنادي الفانكشن اكتر من مره او بتناديها كتير وهي الفانكشن مش سهله، ما تروحش تطلع فوق، امال لا ده خليها جنبك تحت. فالراجل ده اوتوماتيك هيخلي ان فاول جنبه، هيخلي ان فاول هنا جنبه، فاوتوماتيك هيسيبها عنده في كاش صغيره ويبدا يتعامل بيها دايركتلي لما يحتاجها. فهتوفر معاك في التايم، اعتقد ان هي هتوفر معاك كتير جدا في التايم، ولكن بما ان الراجل ده اصلا من اول مره جاب لنا بيت 100%، فما اظنش ان احنا محتاجين ان احنا نرن المساله كمان مره. طيب ينفع نوبتمايز في الميموري يا كوتش؟ يعني انا شايف ان 57% دي او 75% دي مش بيج ديل. اقول لك والله لو تعرف تعال نشوف. احنا هنا خدنا الان، ممكن الان دي نستغنى عنها، ممكن نستغنى عن الفاريبل ده خالص، ولكن هنضطر ان احنا ننادي هنا وننادي هنا اكتر من مره، فوجوده مهم بالنسبه لنا. والبريف حد ذاتها عشان كنا بنخزن فيها الاجابات. طيب الكويري، والله الكويري دي عشان بنرجع فيها الاجابه. فتقول لي يعني احنا بالنسبه لنا حلينا المساله دي باحسن تايم واحسن ميموري. بالنسبه لنا الحمد لله حلينا المساله دي باحسن تايم واحسن ميموري. ممكن اعلمك طريقه ثانيه ان انت توبتمايز، ممكن تحاول توبتمايز الفانكشن دي نفسها، ممكن نستغنى عنها خالص ونخزن كل الكلام ده في فاريبل واحد بس اسمه بيتس. فلو انت انترستد بالحل ده هتلاقيني سايب لك السوليوشن في الكومنتس، ويا ريت تعرفني في الكومنتس لو انت عندك حل افضل، خلينا نتعلم مع بعض. واتمنى لو الفيديو عجبك واتمنى لو الفيديو عجبك ما تنساش تعملوا لايك وانتوا شير، واكيد طبعا سبسكرايب الجميل. شكرا، اشوفكم في فيديو جديد، سلام عليكم.